السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفو un deuxième exemple ديال déterminisation ديال un automate non déterministe sans epsilon transition. Donc كيف العادة خصنا نرسمو واحد الجدول في les colonnes. غادي نحطو كاع les alphabets اللي عندنا. في هاد الحالة عندنا A و B، donc غادي نديرو A، غنديرو B. هنا في الليل الاول غادي نديرو l'état initial. L'état initial عندنا هي في هاد السهم هذا، donc هي l'état zéro، وفي نفس الوقت l'état zéro هي واحد l'état final حيت فيها جوج ديال les cercles، جوج ديال الدوارات هنايا. المهم حنا ما كتهمناش دابا لحد الان l'état، ما كتهمناش l'état final. نشوفو دابا غير l'état initial هي zéro. Donc نبداو هي الاولى، نسميوها par exemple هي A، وغادي نبداو zéro ب A. فين كتدينا؟ عندنا zéro هي هادي، petit a كتدينا ما كتدينا حتى بلاصه، ما كاينش شي transition من zéro لشي حاجه اخرى، لشي état اخرى ب la transition A، ب l'alphabet A. Donc غادي نديرو l'ensemble vide و zéro par B فين كتدينا؟ كاين soit هنايا soit zéro، soit un بهاد ال transition هادي، soit deux. Donc كاين zéro، un، deux. بالنسبه لهاد الحاله ديال l'ensemble vide ما نحتاجوش نتريتي واحد، ما كتنفعنا بوالو. Donc غادي ندوزو لهاد l'état هادي 0 1 2، نكتبو هنايا وغنسميوها B. غنبداو عاوتاني. بالنسبه ل zéro خصنا نتريتيو كاع les cas 0 و 1 2. بالنسبه ل zéro par A déjà حسبناها، لقينا déjà قلبنا عليها، لقينا هي l'ensemble vide، donc ما كاين والو. بالنسبه ل 1، 1 la transition A فين كتدينا؟ كتدينا soit ل 1 soit ل 0، donc soit 0 soit 1. وبالنسبه l'état 2 ب l'alphabet A كتدينا ل 0، و 0 déjà عندنا، donc ما غنعاودوش نكتبوه. ندوزو l'alphabet B. ب zéro déjà تريتينا، donc هي تدينا ل 0 1 2، و puisque هما اللي كاينين، كاين غير 0 1 2، donc ما غنلقاوش شي حاجه جديده. Donc بلا ما نحتاجوش نتريتيو les cas 1 2 حيت déjà كاين كاع les états هنا مجموعين. Donc شنو هما les états اللي تزادو عندنا هنايا؟ تزاد 0 1 2 déjà كاينه، déjà تريتيناها. بقات l'état 0 1، نسميوه مثلا C 0 1 0 ب A déjà تريتيناها هي l'ensemble vide، 1 ب A هي 0 1. لا نعاودو، احسن نعاودو حيت هنا كاين 0 1 2 ما غنعرفوش هاد 0 1 منين جات. Donc غنعاودو نتريتيو 1 l'état A ب l'alphabet A. L'état 1 ب l'alphabet A كتدينا soit ل 1 soit 0، يعني ندوزو ل B 0 0 ب B déjà تريتينا، غتدينا 0 1 2. Donc كاين كاع les états هنايا نسدو. Donc ما تزادناش هنا حتى état جديده، كاين 0 1 2 déjà تريتيناها، كاين 0 1 déjà تريتيناها. Donc هنا دابا غادي نرسمو l'automate déterministe. بالنسبه كنرسمو A و B و C وكنقلبو على état initial. État initial هي ديما zéro، donc هي A. بالنسبه l'état final هنا كانت عندنا في قبل l'état final هي zéro، donc l'état final الجديده هي اي état فيها l'état zéro. Donc كاع les états عندنا هنا sont des états finaux، حيت كاينه A فيها zéro و B فيها zéro و C فيها zéro، واحد zéro هي état final، donc هادو كاملين sont des états finaux bien finaux. Donc دابا غادي نشوفو les transitions. A grand A par l'alphabet A ما كيدينا والو، و par l'alphabet B كيدينا 0 1 2، و 0 1 2 هي grand B. Donc هنا غادي نديرو من A حتى B كتدينا ال petit b. ندوزو ل grand B، grand B ب A كتدينا 0 1. 0 1 هي C. Donc B C كتدينا petit a. Grand B petit b غادي تدينا 0 1 2. 0 1 2 هي grand B, donc هي نفسها غادي تدينا B. بالنسبة ل C, petit a غادي تدينا 0 1, donc هي C petit a, و petit b غادي تدينا 0 1 2 هي B, donc هادي غترجع ل B, petit b. Donc هنا غنكونو déterminisينا l'automate non déterministe sans epsilon transition.